اللهم ارحم والدي واغفر له واعف عنه واجعل قبره روضة من رياض الجنة. عظم الله أجر صديقتي زهرة في المصيبة اللي صابتها، ربي إن شاء الله ربي يصبرها إن شاء الله على فراق بنتها. راهي واش حنقول لكم، مصيبة طاحت علينا كبيرة، ربي يصبرها إن شاء الله يا ربي. حزنت القلوب بوفاة من نحب وبكيت أعيننا بفراقهم، ولا زالت أرواحنا تشتاق لهم، ولكن رضينا بقدر الله الخالق، وستظل ألسنتنا تهتف بالدعاء لهم. اللهم إني أسألك في هذه الأيام المباركة أن تجعل من فقدناهم على ضفاف نهر الكوثر مبتسمين في أرقى مراتب الجنان يا رب العالمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. اليوم جيتكم بوصفة خفيفة ظريفة، ما كنتش حنصورها ولكن شاءت الأقدار إني نصورها لكم. حبيباتي لهنا قليت شوية تاع مرقاز، الكمية اللي تقدروا عليها، الكمية اللي حسب عدد أفراد العائلة. قليت شوية مرقاز في شوية تاع الزيت، والزيت اللي قاعد يخرج من المرقاز هذاك حطيت فيه بصله وزوز قرون فلفل حلو وقرن فلفل حار. وكما راكم تلاحظوا راني ما حطيت لا ملح لا حتى شيء، من بعد نتبل كلش مع بعضها. اذا حبيباتي ومن جهة اخرى رحت قصيت زوز كعبات تاع طماطم، مربعات صغيرة، وضفت التوابل اللي هي الثوم، فرمت 4 سنات تاع ثوم، وشوية فلفل اسود، كركم، توابل الدجاج، فلفل عكري احمر، وتحبوا الحار ديروا الحار عادي، ودرت نص مغرف تاع طماطم مصبره. اذا نخليو كلشي يدبال، البصل والفلفل الحلو والفلفل الحار هذاك نخليهم يدبالوا، ومن بعد نحطوا ديك الطماطم. البنات الوصفة تاع اليوم راهي عجة تونسية، من اطيب والذ الوصفات اللي نحبها ونشتهى تاع الصح. نتمنى انكم تجربوها وتقولوا لي في les commentaires. حبيباتي واللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك في القناة ويفعل الجرس ليصلكم كل جديد. الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم راني ما كانش ألذ منها حقيقة. شوفوا البنات راني درت فيديو وسجلت فيه الصوت وكلش، ومن بعد ما نعرف كيفاه الصوت ما حبش يهبط في الفيديو، راح نعاود الفيديو بالصوت ان شاء الله تسمعوا الكلام اللي سجلته. اذا حبيباتي لهنا راني ضفت الطماطم والتوابل هذيك، لازم يديو يهزوا البنه تاع البصل هذاك والفلفل حلو. وميم طون كيما تشوفوا في المكونات تاعي راهي زيتت ودرت لاصوص، سيبت لاصوص، راهي بنه هايلة. ولهنا الكعبات تاع المرقاز كانوا شوية طوال، رحت قصيتهم مع اون دو، وكيف راكم تلاحظوا راهي بنتها هايلة. ماذا بيكم تشريو المرقاز بالنوعيه الجيدة، مش هذاك اللي يصغر معاكم. البنات لهنا بعد ما تبان لي كلش حكمت المرقاز تاعي وحطيته فوق لاصوص، فوق المرقه تاعي هادي. ومن بعد نروحو نجيبو عظام. العظام تاعنا كيف كيف جيبوا عقد افراد العائلة، ولا تحبوا تنقصوا عادي جدا. هنا العجه التونسية تحب العظام يطيبوا مروبين، واللي ما يحبهمش مروبين عادي جدا، روحوا طيبوهم، غطيوا المقله تاعكم وخليوا العظام هذوكم يطيبوا وتاكلوها بالشفا ولهنا ان شاء الله. وسمحوا لي، شهيتكم، نودكم ولا نشهيكم حبيباتي. ان شاء الله وصفتنا لنهار اليوم تنال اعجابكم، راهي وصفه خفيفة ظريفة ويعني ما تطولش معاكم في الطياب. وهذه هي الاكلات الصيفية تاعنا، ومن ألذ ما يكون حقيقة، من ألذ ما يكون. اذا حبيباتي شحال نقول لكم، من فضلكم، ربي يستركم ان شاء الله، دعموني في القناة، راني والله صح فشلت مع المرض ومع الاولاد، سمحوا لي على الغياب تاعنا. هادوكم مع المرض ومع ولادك ولادنا عفوا، ومع القراية تاعهم والتربية، الله يعيننا ان شاء الله اجمعين يا رب. اذا حبيباتي نتمنى منكم يعني فضلا وليس امر انكم تدعموني في القناة وديروا لي like، ما تبخلونيش به، ال like هو اللي يطلع لي الفيديو. بارك الله فيكم وربي يجازيكم كل خير، ونشكر كامل اللي راهم يدعموا فيا، نقول لكم بارك الله فيكم وربي يجازيكم كل خير. ان شاء الله ربي يجعلها في ميزان حسناتكم وحسنات والديكم ان شاء الله. وبقى لي نقول لكم في امان الله وحفظه، ومع الف سلامه. مشاهده ممتعة للجميع.